مساء الخير وصحة فطوركم ولا صحة سحوركم. Vraiment راني سهرة على المونتاج باش ندير لكم نبارطاجي معاكم البوراك اللي نديرو انا en tant que انا عنابيه. البوراك اللي كيفاش نعملو، généralement نحكيو direct على الحشو تاعو، الطبقة تاعو. كلكم تعرفوا ديروا البوراك كل متاكده. انا نبدا toujours بالبطاطا، نحط البطاطا، نحط شوية بطاطا، وكان يحب يحط ياسر، هي normalement نحطو شوية متوسط، نحط شوية نقطة هريسه. نبدا toujours la couche الاولى هي البصل. ورا البصل اللي يحب يحط شوية زيتون، نحب ساعات زيتون، نحط زيتون. ورا الزيتون ما نحطوش اللحم، نحطو المعدنوس، من بعديك اللحم والفرماج، ومن بعديك البيضة نحطو فيها العظمه، حنا نقولوا نحطو فيها شوية ملح وفلفل اكحل ونقفلو هكا. هذا هو البوراك تاعي انا، كل يحب البوراك تاعي. الحق كان يديروا بال thon، بال crevettes، بالكبده، كل واحد واش يحب. انا ما نحبوش، نحبو تقليدي عنابي كيف كيما ولفنا ناكلوه. والبنه تاع البوراك العنابي هو في الورق، الورقة لازم تكون بالسميد، يعني مش ورق الملصوقه ولا ورق تاع الفرينه، لازم تكون تاع السميد. هذيك هي البنه تاعو، ديك القرميشه، ديك اللي يمدها، وديك اللون doré كيف هكاك. واللي تحب العظمة مروبه لازم تقوي في الغاز، تقوي فيه باش au maximum. Voilà، ان شاء الله يعجبكم الفيديو وصحة وعشركم.